في الحلقة ما قبل الأخيرة من مرحلة الصوت بس. برافو عليك. انت لازم تكوني في فريقي. أنا عارفة أقدر أعمل إيه معك. لا، ما أنا برضه أقدر. المنافسة بين حمائي، عاصي ونانسي فاقت التوقعات. بفريقي رح تكوني بالفاينل. حرام صوت زيك ينظلم. أنا حظلمة. هل ستكون النتيجة انسحاب أحد المدربين؟ في مشكلة؟ The Voice Kids الموسم الثالث الليلة 9:30 بتوقيت السعودية على MBC 1.